الموضوع غندوي فيه اليوم ما عمر شي واحد دوا فيه. انا قلبت قبل ما ندير الفيديو هذا واش déjà شي واحد داوي في هذا الموضوع، ما داويش فيه، ولكن لقيت باللي عمر شي واحد دوا على هذا الموضوع. الموضوع هو علاش التليفونات حتى كيطفاو بوحدهم، او لا l'affichage كيولي فيهم خيال بوحدهم، او الاغلبية ديال الناس كيقول لك ان التليفون كان شاعل، غدا لقيتو طافي. اللي ما فاهمينش الناس هو ان الشركات تعمدت انها دير هذا المشكل بحال هكا في التليفونات. تعمدوا ان التليفون يبقى خدام ويطفى راسو، وتعمدوا بلي l'affichage تبقى خدامه وتطفى راسها، وهذا بما يصطلح عليه واحد العمر افتراضي. يعني الشركة ملي كتخرج لك تليفون كتخرجو بواحد العمر افتراضي، كدير فيه واحد durée ديال انه في واحد الوقيته غيوصل لهاد الوقيته، شوا عطية 5 سنين، 4 سنين، كيطفى بوحدو. وهنا غادي نرجعوا واحد النقطة زوينه: علاش التليفونات bonne occasion كتلقاهم طايحين في الثمن؟ وهنا غادي بلا ما ناتاكيو حتى واحد كيدير الفيديوهات، بدون ذكر الاسماء، كتلقى كيقول لك ال S 21 دايرة 5000 درهم، انا نبيع لكم ب 2000 درهم، وهذه دايرة قدا وقدا وانا غنبيع لكم بقدا وقدا. علاش؟ وجاو عندي ناس خداو هاد النوع ديال التليفونات وضربوا عندهم واحد المدة ديال شهرين، 3 شهور، وطفاو لهم. العمر الافتراضي كاين في الذواكر، في الذاكرة وال processeur محطوط، والذاكرة اللي محطوطة فيها واحد العمر افتراضي ان هذا التليفون هذا غيخدم واحد المدة معينة وغيطفى بوحدو. غادي نشرحوها كيفاش كتطفى. و l'affichage كذلك هو مثال، والدليل على هذا الشيء هو ملي كيعيط لك شي واحد كيقول السلام عليكم، l'affichage خدامه ما عليها ما بها، طلعوا لي واحد الخيالات. هذا الخيال دليل على ان l'afficheur وصلت العمر اللي حاطين ليها اللي غتبقى خدامه فيه. كيفاش كيتم تحديد العمر الافتراضي؟ هنا يا اما كتكون المشكل جاي مع ال RAM، يا اما كيكون المشكل جاي مع ال processeur، يا اما كيكون المشكل جاي مع الذاكرة نفسها. والذاكرة راه الناس ديال ال software كيعرفوا هادشي مزيان، انك كتقرا وكتعطيهم شحال بقى شهر، بقى شهرين، بقى 3 شهور، بقى 4 شهور، محطوطة في الذاكرة محطوطه. الناس ديال ال software راه عارفين هادشي. كيفاش كيتم هاد العملية هادي؟ كتتم عن طريق واحد les pins. هادوك les pins اللي كاين في البروسيسورات وهادوك les pins اللي كاين في الذواكر كيبداو يتكالوا مع الخدمه، كيبداو يتكالوا. غتجي عندي انا وغتقول لي التليفون طفى، وغنديروا هنا العملية ديال ال reballing. كيفاش كتتم عملية ال reballing؟ هي حنا هنا كنعاودوا نحيدوا ال processeur وكنعاودوا نبنيو دوك السنينات من جديد وكنعاودوا نركبوه. بعض الخطرات هاد العملية كتنجح، والنجاح ديالها 70 80% ديال عملية ال reballing، وهي اللي كتتم في ال Poco X 3 Pro وفي ال S 22 Ultra وفي ال S 23 Ultra. فكتتم بزاف، كتجي منا كنعاودوا ال processeur، كيخدم التليفون عادي بحال ما وقع والو. علاش؟ غير هذوك les pins اللي تكالوا حنا كنعاودوهم، كيعاودوا يطلعوا، يعاودوا يخدموا. ولكن امتى حنا كنديروا ال reballing ومع ذلك ال processeur ما كيديماريش، اولا مع ذلك الذاكرة ما كتمشيش؟ فهنا بما يصطلح عليها بالعمر الافتراضي، ان الوقت ديالها اللي محداش الشركة سالا. اذا داك التليفون واخا دير ليه reballing ما غيطلعش وما غيخدمش. علاش؟ حقاش العمر اللي حاطه ليه الشركة سالا. هنا غيجرنا لواحد النقاش. النقاش اللي غيجرنا ليه هو التليفونات ديال bonne occasion. اذا انا غنشري تليفون مستعمل، علاش الثمن ديالهم كيكون طايح عند واحد الناس؟ ما ندوكرومش، خليني من واحد باغي يبيع ليا تليفون، صاحبي باغي يبيع ليا تليفون، لا، كيكونوا déjà عند الشركات خارجين ب l'abonnement ديال الشركات، كيخرجوا من ال garantie. ركز معايا، كيخرجوا من ال garantie، كيجي المغرب كيتباع، كتلقى باقي هكا يدير نقي جديد، ولكن كيجي هنا المغرب كيتباع او لا كيتعاود تحيا ليه الذاكرة، كيقول هو باقي بال garantie ديالو، هو باقي بكذا كذا، هو باقي بكذا كذا. ولكن شوف، راك تخدم بيه انت واحد المدة، كيقول لك الله يعاون بارك، الشركة حدت لي واحد الوقت رسالة. وهنا غادي نرجعوا لواحد النقطة اخرى: الناس ديال ال S 9، S 8. S10، S21، S22. علاش كيلقاو l'afficheur جداد غاليين؟ كيقول لك انا تليفون نقدر ناخذ مثلا الا مشى غياخذ afficheur ديال S8 غيلقى داير 900، 1000، 1100 لو جديده، ولكن التليفون كامل يقدر يلقاه bonne occasion ديال 500، 600 درهم. حقاش المعيار اللي كيتخاد هو هذيك l'afficheur شحال ديال المدة خدمات. هذيك اللي غيبيعك جديدة ب 1100 درهم راه ما عمرها خدمات، اذا باقا ضرب مع واحد 5 سنين اخرى. ولكن هذيك التليفون اللي bonne occasion، l'afficheur déjà ضربات واحد المده، اذا العمر ديالها قرب يسالي، غتخدم بها انت واحد شوية غيطلع الخيال، غتخدم بها واحد شوية غيطلع الخطوطه، غتخدم بها واحد شوية غتولي تضرب بوحدها. وهنا غادي نلخصوا واحد المجموعة ديال التليفونات اللي هما الفئة المتوسطة ديال الريدمي 13C، ريدمي 12، 12، ريدمي 13C. هادو الفئة المتوسطه، الفئة ديال 1500، 1200، 1300. فكلهم عندهم واحد العمر افتراضي، سواء كيبداو يروديماريو بالروسهم، سواء كيطفاو بالروسهم. فهذا بما يصطلح عليه العمر الافتراضي. فيقدر التليفون يخدم مورا ال reballing، يقدر التليفون ما يعاودش يخدم مورا ال reballing. وللاسف هذا الشيء هذا خصكم تعرفوه قبل ما تاخذوا التليفونات، وهذا الشيء كيكون متعارف عليه ومعروف عندنا حنا. لهذا هذه المعلومة خرجتها من عندنا حنا، عطيتها لكم نتوما، وكيف العادة تهلاو في روسكم.